في جملة حكاها دكتور اسمه جو ديسبنزا في وركشوب حضرته من فترة، قال gratitude is a state of receiving، وذكرتني بالآية لئن شكرتم لأزيدنكم. الشكر والامتنان هدول الكلمتين اللي بنكررهم كتير وبنحكي قديش طاقة الشكر والامتنان من الطاقات اللي ذبذباتها جدا عالية. فالأشخاص اللي عايشين هاي الطاقات هم اللي بيستقبلوا طاقات الخير من الكون، لأنه الكون بيتعامل معنا بتبادل طاقات، فإحنا بوعي وبدون وعي نرسل طاقات للكون عن طريق أفكارنا ومشاعرنا، وبنستقبل طاقات من الكون على شكل أحداث، أشخاص، لأنه الكون بيتعامل معنا بشكل ذبذبي، شكل ترددات. فالذبذبات اللي إحنا عليها هي اللي رح نستقبل مثيلها. في ناس بتقولي طيب أنا دائما بشكر وبمتن. بدي أحكي عن هاي النقطة. إحنا بنمتن للشيء لما بيحصل لنا، ولما بنحصل عليه. الامتنان هو حالة أنت بتعيشها طول الوقت في السراء والضراء، سواء حصلت أو ما حصلت على ما تريد. في الحالتين الشخص بيكون ممتن، لأنه في الحالتين الشخص بيكون عنده يقين إنه هو في حالة استقبال للخير، فهو ربحان بكل الأحوال. مشكلة العقل البشري بده يشوف نتائج، وهي النتائج فقط يدركها بحواسه الخمسة، ولكن النعم مش دايما تدرك بالحواس الخمسة. لما تتعامل مع الكون وإله الكون إنه بيعرف أكتر منك، فأنت هون رح تكون ممتن، لأنك موقن إنه هو رح يفاجئك بطرق أنت ما بتعرفها. لأنه قد ما يكون العقل ذكي، هو بفكر بشكل خطي linear thinking، والكون بيتعامل معنا بشكل غير خطي non linear. إحنا كبشر بننسى، وطبيعتنا بنتذكر المواقف والأحداث المؤلمة فقط، وما بنقدر نشوف إنه دائما، وهذا وعد رباني، بإنه مع العسر يسر. الأشخاص اللي بيكونوا عايشين في حالة من الذبذبات المرتفعة، ومن أعلى هاي الذبذبات هي الامتنان، بيقدروا يشوفوا اليسر اللي مع العسر. أما الأشخاص اللي بيستنوا للشيء يحصل حتى يكونوا ممتنين، هدول صعب يشوفوا هذا اليسر للأسف. هلأ الامتنان عشان تقدر تشوف نتائجه بحياتك بدك تتدرب عليه. أي نعم، تدريب، كل شيء تدريب، لأنه كمان مرة إحنا بننسى. ومن أهم الأشياء إنك تشعر شعور الامتنان طول الوقت داخل جسدك، مش بس تتذكر الأحداث عشان تكون ممتن، لا، هو شعور مستمر بتحسه بجسمك. المشاعر هي لغة الجسد، الأفكار هي لغة العقل. إذا كانت عندك حالة تناغم بين العقل والجسد، انت هون في حالة زي المغناطيس، تجذب كل شيء، والعكس صحيح. تاني اشي الاستمرار على هذا الشعور. مش اليوم انا حاسة وبكرة لا. عشان تشوف نتائج الامتنان بدك تكون مستمر على الامتنان. ممكن عشان تتذكر جيب دفتر تكتب عليه الاشياء اللي انت ممتن عليها في حياتك. ممكن اول ما تصحى تعدد 3 أشياء أنت ممتن عليها. مثلا ممكن تمتن إنك صحيت من النوم وإنك عم تتنفس، وقبل ما تنام كمان تكتب 3 أشياء أنت ممتن عليها. خلي حواسك تلقط الأشياء اللي أنت ممتن عليها في حياتك، عشان عقلنا وحواسنا بدهم تدريب دائما. حاول تكتب أشياء جديدة عشان ما يصير الموضوع كأنه عادة من دون أي إحساس. اعمل هذا التدريب بوعي. عقلنا دائما بطبيعته متعود يتذكر الأشياء السيئة اللي بتصير معنا، وبنسى إنه كتير في أشياء حلوة بتصير معنا، بس إحنا ما منعيرها انتباهنا. بالنهاية هناك وعد إلهي، لئن شكرتم لأزيدنكم. والشكر مش كلام، الشكر عمل. اعملوا آل داود شكرا. فما بظن حد عنده شك بوعد الله أو سوء ظن برب العالمين إنه ممكن في مرة يخلف وعده. فما ظنكم برب العالمين؟ وشكرا. إذا كان هذا الفيديو مفيد إلك وحبيته، ما تنسى تعمل اشتراك ليوصلك كل جديد على هاي القناة، وبشوفكم الفيديو الجاي.